علاقتي شوي انا ليش؟ شنو هذا البتقاردين؟ وكيل لو ساحر؟ انت فهمني، جاي تسولف. اي انا ساحر ترى، بس اقول عليكم هيك اقلبكم قردة. افتحنا وشوف شو راح اثبت لكم انه انا ساحر. اي افتحنا وشوف. لا يجيبها الشيطان واخره يا معود. هسه ذولا شلون اقنعهم انه انا ساحر ويفوتون حالي؟ طب ماكو قماش؟ شنو ما عندكم قماش تلبسون؟ اقول لك هذا جاي يسوي. هذا جاي يشعل النار شوي، بعد نشويك اذا طلعت كذاب مو ساحر. اقول لك هسه انتم بيا سنة؟ احنا في عصر الحجري. انا جابني لهنا، جابني لهذا العصر هاي كلها.